انا قرش خلاص، انا دورت القرش. يا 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 يا. خاوتي السلام عليكم. اليوم vlog جديد. اليوم رانا رايحين نعيشوا الميزيريه مع صاحبي هذا، وكي جماعة ميزيريه كحلة يا خويا. كي جماعة صحابي وهذا اخرين نتلاقاو ونديروا الشواء في البحر الابيض المتوسط. شوفوا خاوتي راه داير مع ال sac à dos. هذا sac à dos شو شحال من تفخ السيد، تحسب راه يبات 15 يوم، حنا رايحين نباتو غير ليلة برك. la tente دي كلش معاه، دي cuisinière ما فيها قرعه فيها خلاص، فريجيدار وقرعه تاع غاز دايرة في جيبو. قولوا لي باش يطلع لكم شوفوا. خاوتي صاير قلنا الامتعة ورانا شرينا اللحوم. شنو شرينا؟ سكالوب. شرينا سكالوب، شرينا 15 كيلو تاع escalope، parce que رانا رايحين واحد 6 ولا 7 من الناس. المهم خاوتي دوك نركبوا مع صاحب خويا، صاحب صاحبي، خو صاحبي، نركبوا نروحوا للبحر للتخيم. هيا السلام عليكم. وصلنا مع الجماعة منيه. المهم رانا عطينا البحر، راهي جزيرة ليه وراي وراي. ارجع ال vlog هذا داخله في ال vlog، صحيتو داخله في الرحلة. المهم ندير لكم جولة شابه. هم يا جماعة اصحابي ورا البحر لهيه، رانا هاطين في الليل نديروا الشوا. انا مع جماعة، انا مع جماعة. روح روح عور الحماية وانا جي جي خلي جي ميو بيسيد الشورت. جبتو. ايوا انا هنايا حبسني الماشي. والله انت واقف هذا تتبعوه. انا لو انا لو كان قال لي كتنعس الحماية. بونجور. الحماية. با يا اخي راح نديروا شوا، ما نسيتوناش اللحم برك. الله دي الشوا يا وخيي، دي الشوا دي شوا. هاي تي راهي ظلامت الحالة، راني نبان كحل. مليحة هنا، مليحة. هنايا بلاصة باهيه. شوف ان الفاعلة ما كاينش برك. كاين الفاعل ما كاين. ولا sinon هنا تحت الشجرة هذه. هيا درنا لكم فلاش. هيا هيا جماعة يبنوا ب la tente. هذه ابني لنا بنيحه فؤاد، ابني مليح. خاصك السيما. احنا زملاء كيجيو les gendarmes كل ما زملاء الشعب. جميل. ايه راك les paras، هاي la tente تاع les paras زملاء. زملاء. انا هذه ما نركبها. اي اي المتناجر يوتيوب يا خويا. على بالك مشي يا خا. ما اللي حطني في اليوتيوب. اي راه انا اراك داخل مع ال vlog. Oui. هذا الزميل راه يريقل في la tente تاع الزملاء. مخيمات الصيفية. على بالك نبانو حنا في اليونان. معاك دوك نجيبو الحجر هكذا نبانو حراقه. هذا مطنجر، هذا bûcher، هذا صاحبنا. تحية الى ناس الشلف، coiffeur ديالنا. ارجع ما تحركنيش هذه. شوف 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 la tente، شوف la tente. هذا هو cuisinier تاعنا، هذا هو ال guide هذا، وانايا ناكل برك. هنايا مركز الشواء. المهم التحقيق وخلاص، حتى ما ماشي باينين، حطوا غير بجوج حط مع ذاك شغل. تحطيب عندنا البريكه يا فوفو. انت كنا حيد كاع الغابة، انت كاع الغابة معاه. المهم العشب الصغير هذا هو اللي يشعل لنا النار. انتو تعرفوا احنا spécialité نيران. Voilà هذا صاحبي جاب لنا شجرة قال نحن قال غابه. ما راه يشعل لكم النار. ما تخاف، spécialité نيران. او كنا عندنا ذاك الحشيش الصغير هذاك. Bon جماعة، رانا شعلنا النار، نيران الحريقة، الحمد لله شعلت بعد عناء طويل بحطب مشمخ. وهذا خونا مسكينة وهنا روعيان. ميوبي، هذا انسان شغل قاعد برك. قال الناس على النار. شغل كيما الاخرين الملوك هذوك اللي يقعدوا ويوجدوا لهم برك. راني ناس في النار يا في النار. هذا خويا راه يعسلنا في النار، خايف لي يسرقوه لنا. خوتي رانا في الظلام، زوج صحابي راهو يحوسوا على الحطب اختفوا، اوا نحوسوا عليهم. كلاب الشرسة. يا فؤاد، فؤاد، ورا خليل. الحمد لله يا ربي، صحابي بانوا ما اختفوش. خاوتي بغينا ندير لكم شوية دراما الخوف. ها اقسم بالله والله ما على بالي. عمرو ما هضر معايا في التليفون، انا هضر معايا في التليفون على هذاك. والله هو شو. انا شويو وهذا شوي نصرت. اصبر اصبر، ماشي ياك يشوينا. شد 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 الفرطه. الله يبارك. المشوي ضويه. وش زكي وش هات هات الملح ملح هذه. هذيك ملحتها خلاص. هذاك دوك ترجع. لا هذه ملحها انت. الحرة ودافي Normal. والفنا بالعوم هذه الليلة على كل حال. وجماعه درنا الحميس، هذا الحميس الحار وجماعه، وهذا هو الطهي تاعنا. واش تقولنا الطهي تاعنا؟ صار معاك هذا. صار معايا يا خويا. احنا ما هضروش احنا. هذا الطهي ساكت الله يبارك. شو طيب هذه كي تسموها يا خوي؟ هذا الحميص. هذا الحميص يا خوي. حلو صاحبي. وهذو التماسيح يعرفوا ياكلوا الديناصورات. هذوك شغل الاخرين اللي يذوقوا. لا حول. لا غير حلو. وهذا خوي الترنان. Bonjour. واش راك دير؟ راني مع المشوي. شواء شواء. ايا قريب يطيب لنا اللحم. والحلاقه الاصلية. قال لك dédicace لنا الشقفه والحلاقه الاصلية. اجماع انا راح نسني سناني باش ناكل دقيقة ونرجع. خوتي هذا صاحبي انوش. انوش ما فيها. لا فلكني الحار. جيب هنا جيب. هو يقطع في الحار. هذا بوراك لايت. تعرفوا واش طيبوا؟ شد شد. شوفوا شوفوا يا جماعة الناس كيف تقطع. شوف هاك هاك. ابني جيب لنا حتى الطرفه يسلم جيب. جماعة دروك تحضير الاطباق، الاطباق الشهية. شوف شوف شوف. دخلوا على الحجر باش نريحوا. شوف حنا شحال باش تكدوه يا خويا؟ كاين ثلاثة ديشات. انا عندي كرسي. كرسي ها هو. اعطيني كرسي هذاك تاع الفيلي اخويا. شوفوا يا جماعة هذو هما الاطباق، الاطباق الشهية. اوكي العدل، احنا اصدقاء العدل، ما كاش ديك تاع تاكل طبسي مع بعض وكاع يفترسوا لك كاع حقك ومن بعد تولي déclarer. كي يتهمي ما هو خلاص دربوها. خلاص دربوها. مثلا دروك يجي المجيد يكون لا وين فينكم نكونوا حنا تحت في اللوط او تحت اللوط او في اللوط او في اللوط صافو ديروا تحت في الحضور الدربه فيها زرزوح جيت الشعبي. خاوتي كاش ما فهمتوا هذه اللهجة الجيجليه ديستيكي تكوكي شحالك يا خويا فؤاد او راهو في برد. واش عندك واش تعطيلو؟ عندي حل كاميس يا صاحبي غطيت ثلاث رجاله. الزوره الزوره ها في ال sac à dos وجيب زوج تريكاوات زيادة pour développer les capacités orales comme d'habitude. قال لك الرصاص ما يفوتش منهم. والو كامل anti-balles. اخويا ورينا العباية اللي جبتها. العباية اش بدها في ال sac à dos. شوف ال sac à dos هذيك دي هاد ال sac à dos. واش هما les capacités تاع العباية؟ ها les capacités. Premièrement anti-balles, deuxièmement anti-corrosion, ça veut dire anti-choc, bon, résistance à la rupture. خاطي راه يدير في واحد الصوت نص هنا. اي répéter بصوت نص تاع قرايه. Anti-corrosion, anti-choc, anti-balles. La calamine de la ménage à froid. Ça veut dire. Ça veut dire la ménage à chaud et la ménage à froid. Il y a des autres choses Pour expliquer quelque chose. de cette mytho. Mais bonjour madame et messieurs. راح دا soutenance تاع 2003، عطاولو 8 على ال costume. ما رانيش نبان. وخاوتي رانا وجدنا المائدة الجديدة فيها اعطونا شو طبق شافيه. هيا حط حط الكوكا. الحماس. با با با، شوفوا خاوتي. مقارون. هذا هو الطبق. سكالوب. كل واحد الطبسي تاعو خويا، هنا عندنا حقوق الانسان. المهم يا جماعة بدات الديناصورات تاكل، اصبروا. يا عمو سربيني يا طاسه ندير واحد الشيز انا وياك. غادي بيا خويا، غادي بيا يا فين، غادي بيا خويا، غادي بيا فين، غادي بيا خويا، غادي بيا فين، غادي بيا خويا، غادي بيا فين، غادي بيا خويا، فين غادي بيا فين. ما يكون قال بين حيرة ويا بين قلب والبال حليل التلبان بين قلب والبال. تغطى ما جبت والو. انا الله غطانا والو، militaire. خاوتي انا militaire، رانا في الثكنه العسكريه. غير الشبكة ما كاينش. المهم غدوه صباح نكمل لكم la suite. اي ان شاء الله adios. ها عطينا تشوف. خاوتي نضنا صباح ربي راهي شهر 6:30، هاجمنا الكلب الشرس وصاحبي قريب بال على روحو. يا خويا انا نخاف من الكلاب، اللي يخاف ينجو. هو اللي خاف سلم. جميل حراش شباب. جزيرة الأحلام. خوتي صاحبي رقد نشعلو فيه النار. بغيت تشعل بريكة. فؤاد فؤاد عندك بريكة؟ ها؟ ما اعطيني بريكة باش نشعل النار، نشعل النار في رجلي. فؤاد اعطيني بريكة، اعطيني بريكة باش نشعل النار في رجلي. كيفاش؟ كيفاش النار في رجلي؟ شنو يتحرك؟ باش تفطن. هيا هيا مشي قلت لنا نوض. ها كنت مقصر. ها؟ كنت مقصر. كنت تقصر؟ ماكش نايض. شنو النار؟ مانيش على النار. تعاش تعاش حبوك واه. تعيش تعيش. خاوتي بحر شباب قارئ جزيرة الأحلام، رانا على ساحل البحر. اغطس خليل، اغطس. ماشي هكا. ودافي ودافي. ولا شوية. خاوتي راح نغطسو على الصباح الصباح الصباح. شو تلمو بحر شبابه تسمونا الغطس، الغطس دروك ما فيهاش. الكيسة الاولى ما قبضهاش. حموده الفيديو الاول كي صرالهم راني غطست روحي في الماء وما قبضتنيش. طاب طاب. قلنا كيك هذاك اللي يبغي يلفت الانتباه في البحر. شايفيني ولا لا؟ هذاك يعطوا الزوج الزوج. يجري هكا يجري هكا. المهم خاوتي يلاه راه شباب. تشوفوا غتشوفوا. يا خالي ادخل. قلع 6 تاع الصباح. ما قدمتلوش. الاخر اصبر. خوتي يعوم على 7 تاع الصباح. هايلة راهي جزيرة الأحلام والله أنتي. المهم السباحة السباحة صباح ربي واحد ينوض ناشط. ما عرفش يطلع فيها. ما عرفش يطلع ما عرفش يطلع. أول مرة نمشي فيها. بلاك على المطلة يا صاحبي. اصبر. مالديف خاوتي. هذا الشلفي ما يعرف يعوم. راني نعوم ب la bouée. مالديف خاوتي. با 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 با. قرب شوية قرب. وعليه خاوتي والله الراحة والتشميش على 7 تاع الصباح. الصباح راقد في المطلة كيما قال تشرب نيمار في جزر الهواي. اصبر شو نلفو فيها نديرو ديك تاع المالديف. المطلة يا اخي والو ما فيها. قربتها خاوتي ما نعرفش نركب فيها الصوالح. جاب لي ربي يركبوا فيها كامل العرب. اصبر شوف. خاوتي جات عندنا ود البقرة. هيا رواحي ها فؤاد ورقد. عطاك ليه. البقرة راهي تلف فينا امام المخيم. هيا فؤاد قم بها. نتسلطح معاها. ما فيهاش. خاوتي رانا نتمشاو مع الاصدقاء، رانا رايحين نتقهواو والاعشاب الخضراء والعصافير تغرغر. ما ضربنا فيها بيتزات. المهم غداء جميل. المهم او هبلونا البقر خاوتي، عندنا البقرات تقول رانا في الهند والرام ها رامينيه. اقسم بالله انت تاكل تتسيب بقرة دخلت راسها من ضربت لك طرونش. الهبال الهبال. وهذا هو الراعي تاعهم. راعي البقر. هو قيدهم الصفا لاباس. هو حبسناه. المهم قسطو شباب وخلاص سمي. صاير بديت. هيا خاوتي تتبيكا اللي في خاطركم كاع. غادي با با با. Are you ready? زلزلة زلزلة يا مولاي. الله اكبر. الو اريوغن زلزلة يا مولاي. زلزال. هيا ميوبي. سرعني يا مولاي. راني جيت. طارق عندك طيح لي ال portable داخل منه. خاوتي راكم تشوفوا رانا في سواحل. مات. صلحنا على الفوطو يا مجيد. خاوتي غروب الشمس في ولاية ديجيجل. ثم هذا آخر يوم. السلام عليكم.